Hello, this is the second exam to solve in paper 6. هنحل June 16 variant 2 مع بعض. June 16 6-2. طيب نبتدي الامتحان مع بعض. أول سؤال question 1. Some students test the composition of 3 liquid food supplements. State the chemical test they would use to show that the protein is present in a liquid. ايه الرياجنت او ايه التست بتاع البروتين؟ هقول له ايه؟ هقول له كلمه واحده بايرت تيست. بايرت تيست هو ده التست بتاع البروتين. طيب بيقول لي the students carried out this test for protein on liquid samples of food supplements P, Q و R. عايز يشوف P, Q و R يعمل لهم بروتين تيست. وبعد كده قال لي إن food supplements P and R contained protein. P و R هما اللي فيهم بروتين. قولي لي الألوان. Complete the table to show the results. طبعا أنا عارفة إن البايرت reagent ده عبارة عن حاجتين. عبارة عن sodium hydroxide and copper sulfate. الكوبر سلفيت ده بيبقى لونه اصلا بلو. لونه ايه؟ بلو. يبقى الكالر at the start في البدايه اول ما احط البايرت رياجنت مفروض ان كله هيبقى لونه بلو. طيب مين فيهم اللي فيه بروتين؟ P و R هما اللي فيهم بروتين. يبقى P و R اللون هيتحول from blue to lilac او purple. lilac او ايه؟ purple. P و R. طيب Q بقى ما فيهاش بروتين يبقى هتفضل بلو زي ما هي. اوكي كده اول جزء من الاكسبيرمنت. قال لي the student carried out a test for vitamin C. عايز يشوف الفود سامبلز اللي هم P و Q و R دول فيهم فيتامين C ولا لا. في طريقة بيتست بيها للفيتامين سي دي اتكررت في كذا امتحان بايودين سولوشن. بيحط ايودين سولوشن على الفود سبلمنت ويشوف. طيب هو هنا شرح لي هو عمل ايه. بيقول لي ان الايودين سولوشن لما بيتحط على الستارش بيظهر لي لون بلو بلاك. اوكي دي معلومة انا عارفاها. بيقول لي بقى ان فيتامين سي stops the blue black color from forming. يبقى معنى كده انا لو العصير او الفود ده فيه فيتامين سي حتى لما احط ايودين على الستارش مش هيتحول لبلو بلاك بسهولة. طيب the student labeled test tube P and added 3 cubic centimeter of the food supplement to the test tube. جاب test tube وحط فيها 3 cubic centimeter food وسماها P. طيب وبعد كده حط كمان 1 cubic centimeter starch. ماشي. وابتدى يحط iodine solution 1 drop at a time. They counted the drops as they added them. They shook the test tube gently after adding each drop and stopped adding drops when the blue-black color remained. يبقى أنا اتفقت معاكم إن الستارش مفروض لما يجي عليه الأيودين على طول يتحول blue-black. لكن لو الأكل اللي أنا حطاه ده فيه فيتامين سي هياخد كذا نقطة، ياخد وقت شوية، ياخد كذا نقطة من الأيودين عشان يتحول blue-black. يبقى معنى كده إن كل ما الفيتامين سي كونتنت يزيد كل ما الدروبس اللي انا هحتاجها عشان تو تيرن بلو بلاك هتزيد. اوكي انا بفهم الفكره. طبعا انا ممكن اطلع سورس اوف ايرور من الستيب دي وانا بقرا. لازم اطلع الايرورز كده عشان ايه؟ ابقى مركزه في الاسئله اللي هتجيلي. الدروبس اللي بتنزل من الايودين دي هل البيبات اكيوريت؟ لا، البيبات is not an accurate way of measuring الفوليوم. ليه؟ لان ممكن مره تنزل دروب كبيره مره تنزل دروب صغيره. يبقى انا كده مش equal لما اعد النمبر اوف دروبس ده ما يبقاش ايه accurate. طيب خلينا نكمل.
A blue black color remained in P after 12 drops. البلو black color ظهر وفضل blue black بعد ايه؟ 12 drops of iodine. بيقول لي they repeated the steps from 1 to 3. تاني عمل نفس الستبس مع Q ومع R. Q اتحولت blue black بعد 1 drop. R اتحولت blue black وفضلت بعد 5 drops. ادي النمبر اوف drops. اوكي. طيب لو سألني بقى من الكلام اللي انا قلته على controlled variable. يعني ايه controlled variable؟ يعني حاجة انا مثبتاها في الثلاثة تيست تيوبس. هو في الاول قال لي ان حط 3 كيوبيك سنتيمتر من الفود و1 كيوبيك سنتيمتر من الستارش في بي، وبعد كده قال لي ان هو كرر ده مع كيو وار، طبعا كل واحد بالاكل بتاعه. اوكي، يبقى انا ممكن اقول الفوليوم اوف فود الثلاثه حط فيهم 3 كيوبيك سنتيمتر، دي حاجه كنترولد. وممكن اقول برضو الفوليوم اوف ستارش الثلاثه حط فيهم 1 كيوبيك سنتيمتر اوف ستارش. طيب ده عشان لما نيجي للأسئلة بعد كده. اوكي، بيقول لي table 1.2 shows how the number of drops of iodine added relates to the vitamin C content. لو أخد دروب واحدة يبقى هو ما عندوش فيتامين سي خالص. أخد 2 to 3 drops عنده low vitamin C. طيب 4 or more يبقى عنده high. قال لي كملي التيبل. اوكي، احنا قلنا P أخد 12 drops Q1 R5. P أخد 12 Q أخد 1 و R أخد 5. طيب يبقى الفيتامين سي كونتنت اللي أخد 12 ده هيبقى high، more than 4 يبقى high. أخد 1 مكتوب إن 1 ده none مفيش فيتامين سي. طب أخد 5 drops طالما more than 4 برضو هتبقى high. Okay, the student carried out a test. عمل بقى تيست تالت for reducing sugar on the liquid samples. Name the solution used for the reducing sugar. ايه اللي بعمل التست بتاع reducing sugar بيه؟ اسمه Benedict reagent أو Benedict solution. Okay, give one safety precaution that should be used when carrying out this test. اي حاجه فيها chemicals او فيها solutions لو قلت له wear eye goggles هتبقى صح. wear goggles عشان protect العين من السبلاشنج بتاع الكيميكالز. طيب هنا كمان انا في reducing sugar test انا بسخن الحاجه في water bath، يبقى ممكن اقول له use test tube holder. use test tube holder، ما امسكش التست تيوب بايدي عشان هي هتكون سخنه. ده السيفتي اللي المفروض اخد بالي منها وقت الايه reducing sugar test. طيب نكمل الاكسبيرمنت. بيقول لي a positive result for the test for the reducing sugar is the appearance of a brick red color. امتى اعرف ان في sugar او positive result؟ لما يظهر لي brick red color. The quicker the red color appears, the higher the concentration of the reducing sugar. كل ما كان الريد color ده ظهر بسرعة يبقى ده معناه إن هي فيها sugar أكتر. The students labeled a test tube P2. جاب بقى test tube تانية غير اللي احنا كنا استخدمناها في الأول وسماها P2 وحط فيها food supplement P، وبعد كده حط جواها 2 cubic centimeter of the test solution اللي انت قلت عليه فوق. ايه هو التست سولوشن اللي انا قلت عليه؟ اللي هو البنديكت. طيب بعدين عمل نفس الستبس مع Q ومع R. جاب food supplement Q وحط عليها بنديكت، food supplement R حط عليها بنديكت. اوكي، طبعا حط الثلاثه في hot water و he started a timer. Okay, the student observed the test tubes carefully and noted the time when the brick color appeared in each test tube. أنا هنا ممكن أطلع source of error إن هو حط التلاتة مع بعض في نفس الوقت عند إيه؟ في الووتر باث. يبقى هنا actually في two errors.
اول ايرور ان هو حطهم في نفس الوقت. طيب انا هاخد بالي ازاي من الثلاثه في نفس الوقت؟ هيبقى صعب جدا. افرض الفرق ما بين تيوب والتانيه كان ثانيه، مش هتعرف ان انت تحكم بالنظر مين اللي اتحول لريد الاول. يبقى ده source of error، ان هما the three tubes were done at the same time. طيب تاني ايرور، اي حاجه فيها الوان، اي حاجه فيها الوان بيبقى صعب ان احنا نحكم بعينينا. ممكن ما اقدرش اشوف اللون كويس، امتى اتحولت ما اقدرش اشوف كويس. يبقى ال colors cannot be judged by the eye. هنا في الحاله دي هقول له it is difficult to judge ال end point. امتى بالظبط اتحول انا ما اعرفش، مش عارفه احكم امتى بالظبط اللون اتغير. اوكي، يبقى انا خططت على step 8 وقلت ان فيها 2 errors عشان لو سألني بعد كده. if there was no color change after 180 seconds، لو فضل مستني 180 seconds واللون ما تحولش لريد، يبقى بيكتب في الجدول he recorded more than 180 as the result for the test tube. اوكي، ايه الريزلتس بقى؟ brick red color appeared in R2 after 25 seconds. P2 1 minute 15 seconds. No brick red color appeared in Q2. يبقى لما اجي اكتب الريزلتس بتاعتي اهو P2 Q2 R2. P2 اخدت قد ايه؟ دقيقة و15 ثانية، بس هو عايزها in seconds، يبقى ما ينفعش اكتب له 1 minute 15 seconds، لا هحولها كلها لسكندز، يبقى 60 ثانية و15 ثانية، يبقى كده 75. وطبعا ما بنكتبش يونت جوه التيبل. Q2 ما تحولتش ريد، وهو فوق قال لي ان لو فضلت اكتر من 180 ثانية وما تحولتش كان بيسجلها ايه؟ more than 180. يبقى more than 180. اخر حاجة R2 سهلة، قال لي ايه؟ 25 seconds. ماشي. There is a source of error in step 5 of the method for the reducing sugar test. Identify this source of error, suggest an apparatus that could be used to minimize the source of error. نرجع لستep 5. قال لي ايه؟ He labeled test tube P2 and added a sample of food to the test tube. هل هو قال لي السامبل of food دي وزنها قد ايه؟ او الفوليوم بتاعها قد ايه؟ ما قالش. يبقى انا لما اجي احط Q و R ممكن يبقوا different volumes. يبقى الايرور اللي في step 5 ان ال volume of the food supplement may not be the same. Volume of food supplement may not be the same. انا ما قستهاش، يبقى معرفش هما قد بعض ولا لا. طيب اعمل ايه بقى؟ ايه الاباراتس that could be used to minimize the error؟ هقول له use a syringe, use a burette, use a balance، اوزن لو الاكل ده solid. اوكي، يبقى طبعا احسن حاجه use a burette، دي most accurate to determine the food the volume of the food قبل ما احطه عشان اتاكد ان الثلاثه زي بعض. State one other source of error in the method used for the reducing sugar. ارجع اشوف عايزه sources of error تانية. انا اهو في step 8، يبقى خلاص احنا قلنا ان step 5 فيها error بتاع الفوليوم. step 8 فيها 2 errors ممكن اقولهم. يا اما اقول له ان ال 3 test tubes were placed at the same time، فانا مش هعرف اشوف كويس. اوكي اوكي 3 test tubes were placed at the same time. الاوبشن الثاني ان انا اقول ان it is difficult to judge the color by the eye, difficult to see when the color changes. يبقى اول حاجه 3 test tubes placed at the same time. same time in الواتر باث. طب انا اصلح الموضوع ده ازاي؟ ايه الامبروفمنت دي؟
هقول له do each test tube separately. do each test tube separately. كل واحدة أعملها لوحدها، فأقدر أشوف الوقت اللي أخدته عشان تتحول لرد، أركز فيها بالظبط هي اتحولت إمتى. الايرور التاني اللي كان ممكن أقوله إن it is difficult to see when the color changes by eye. difficult to see when color changes by eye. أي حاجة فيها ألوان دي ممكن أقولها إن العين ما تقدرش تحكم على الألوان كويس. طيب أحسنه إزاي الايرور التاني ده؟ على طول بقول له use a colorimeter. ده جهاز يقدر هو يشوف الايه الcolor change. طيب بعد كده قال لي table 1.5 shows a protein content of 5 foods. plot a graph. ما قاليش plot ايه، قال لي plot a graph. طيب انا مفروض ابقى عارفه لو شفتوا الفيديوز بتاعت اللي بتشرح paper 6 امتى بعمل بار تشارت. هتلاقوا في بلاي ليست اللي هي بتاعت how to solve paper 6. امتى بعمل بار تشارت؟ لما يبقى عندي ناحية كلمات وناحية أرقام. هنا كلمات وهنا أرقام، بعرف على طول إن دي مفروض تبقى إيه؟ بار تشارت. طيب بعمل البار تشارت إزاي؟ طبعا أنا هنا رسماها عشان إيه؟ أنتوا هترسموها بقى من الأول. أول حاجة في البار تشارت هعمل الليبلز. الليبلز هتبقى إيه؟ اللي على الشمال دايما بيبقى على الإكس أكسس، يبقى هنا اللي على الشمال هحطه على الإكس أكسس، هكتب الفود. طيب على الواي أكسس بحط اللي أنا قسته protein content of food gram per 100 grams. لازم أكتبها كلها باليونت. protein content of food gram per 100 grams. اوكي. بعدين هبدأ احط السكيل. طبعا انا على الاكس اكسس ما عنديش سكيل لانها كلمات، فهبدأ احط السكيل بتاع الواي اكسس. اصغر رقم عندي 2 واكبر رقم عندي 11.3. يعني انا البوكسز دي تقريبا مفروض تكفي من اول 0 ل 12 عشان تغطي السكيل ده كله. اوكي هبص بقى عندي كده على الجراف اريا. انا عندي كام بوكس على الجراف اريا؟ انا اقرب، ادي 1 2 3 4 5 6. 6 بيج بوكسز. يبقى بكل بساطة انا عندي 6 بيج بوكسز، عايزة اقسم الارقام دي عليها من 0 ل 12. طيب الفرق ما بين 0 ل 12 اعملهم ماينس يطلع الفرق 12 divided 6 boxes، يبقى كل بوكس كبير ب 2. يبقى انا هبدأ من هنا ادي 0 2 4 6 8 10 12. حلو قوي. تاني بعد كده هبدأ بقى احط البارز. هلاقي ان الميز كان 3.2. طب الاقي 3.2 دي ازاي؟ انا عندي دي 0، في النص هتبقى 1، وبعدين 2، في النص هتبقى 3. طيب ال 3 دي انا خلاص جبت النص بالظبط 3. طيب لو عايزه بقى 3.2 هعمل ايه؟ هشوف البوكس الصغيره دول بكام. انا عندي اهو دي 3 ودي 4، او بلاش من 2 ل 4 الفرق ما بينهم كام؟ 2. عندي كام بوكس ما بينهم؟ 10. يبقى 2 over 10. يبقى معنى كده ان كل سمول بوكس من دول equals 0.2. ماشي، يبقى انا ادي 2.2 2.4 2.6 2.8 3. اطلع بوكس كمان ادي 3.2 واحط البار بتاعي. ايه الرولز بتاعت البار تشارت؟ البارز لازم يبقوا equal in width، كلهم العرض بتاعهم زي بعض، والسبيس اللي ما بينهم يبقى زي بعض. يبقى دي اول بار حطيت 3.2، ده الميز، اقوم كاتبه تحتيه بالظبط ميز. بعدين الرايس
7.1 ماشي، همشي عند ال 6 6.2 6.4 6.6 6.8 7. طب دي 7 والبوكس اللي بعديها الخط اللي بعديها هيبقى 7.2، يبقى انا هحط الخط ما بين 7 و 7.2 عشان تبقى 7.1. ادي تاني بار اللي هو الرايس. بوتيتو سهله، عند 2 هعمل بار لغايه الايه ال2، طبعا كل الويدث قد بعض والسبيس قد بعض. بعد كده اليام 1.5 زي ما اتفقنا، 0.2 0.4 0.6 0.8 1 1.2 1.4، واقوم حاطه الخط ما بين 1.4 و 1.6 عشان تبقى 1.5. اخر حاجه السورجم 11.3، اكتب هنا سورج. كده احنا خلصنا البار تشارت. Okay, it is recommended that the 6-year-old child eats 20 grams of proteins per day. Calculate the mass of sorghum a 6-year-old child must eat each day to obtain ال 20 grams of protein دي. بيقول لي ان الاطفال مفروض ياكلوا 20 grams of protein per day. طب ياكل قد ايه من السورجم عشان ياخد ال 20 جرامز؟ طيب هطلع اشوف هو السورجم ده اصلا فيه قد ايه بروتين. ال 100 جرام سورجم فيها 11.3 بروتين، مش ده بروتين كونتنت جرام بير 100 جرام. يبقى قلنا ايه؟ ال 100 جرامز اوف سورجم فيها 11.3 جرامز بروتين. طب لو انا عايزه اكل 20 جرامز بروتين، عايزه الطفل ده ياخد 20 جرامز بروتين، يبقى ياكل سورجم قد ايه؟ هعمل كروس مالتيبليكيشن. اوكي، هعمل 20 times 100 divided 11.3. 20 times 100 divided ايه؟ 11.3 يطلع لي قد ايه؟ 177 grams. طيب انا لو عملتها على الكالكوليتر مش هتطلع لي 177 على طول، خلونا نحسبها كده على الكالكوليتر. 20 times 100 grams divided 11.3 طلعت لي كام؟ طلعت لي 176.99. طب هو قال لي عايزها to the nearest whole number. nearest whole number يبقى هعمل round up لل nearest whole number فتطلع لي 177. اخد بالي قوي من الراوند اب ده لان ده حاجه عبيطه بتنقصنا درجات عبيطه. اوكي، نيجي للكويستشن 2 بقى. question 2 figure 2.1 shows the apparatus used to measure the rate of water loss from the leaves of a plant. ده البوتومتر. البوتومتر عندي الليف بتلوز ميه وبعدين بتابزورب تاني ميه مكانها من هنا عشان يقيس الترانسبيريشن. طيب suggest how a student might use the apparatus to calculate the rate of water loss from the leaves. ازاي الستودنت هيستخدم الاباريتس ده عشان يحسب ال rate of water loss from the leaves؟ طيب هنعمل ايه بقى؟ ازاي يقدر يحسبها؟ هقول له ايه؟ اتفقنا ان الليف لما بتلوز ميه بتاخد ميه مكانها من هنا، يبقى هلاقي ان الووتر اللي في الكابيلاري تيوب دي اتحركت. كل ما تلوز ووتر من هنا، هنا هتتحرك شويه، تلوز ووتر تتحرك. اوكي، يبقى عشان اعرف انا مش هقدر اجمع الميه اللي لوست، لكن ممكن اشوف الميه اللي ايه بتتحرك في الكابيلاري تيوب دي اعرف بيها الريت اوف ووتر لوس. يبقى اول درجه هقول له measure the distance moved by the water. measure distance moved by water. okay. number 2 per unit time. انا هقيس الديستنس ده في الدقيقه او في 5 دقائق، يبقى انا هشوف اتحركت قد ايه في الدقيقه.
انا كده اعرف الريت بتاع الووتر لوس. طيب السؤال اللي بعده the student used the apparatus to compare the rate of water loss from leaves in still and moving air. عايز يشوف مين اللي هيلوز ميه اكتر، اللي في still air يعني الهواء مش بيتحرك، ولا اللي في moving air في هواء جامد. Suggest one piece of apparatus that the student could use to vary the air movement. ايه اللي ممكن احطه جنب الجهاز ده عشان اغير الهواء؟ بكل بساطة هحط مروحة، فان. الفان دي مرة اقفلها فما يبقاش فيه هواء، مرة افتحها فتعمل هواء جامد. طب ايه ال variables that should be kept constant؟ ايه الحاجات اللي لازم اثبتها؟ اي حاجة بتأثر على الترانسبيريشن غير الويند لازم تبقى ثابتة. ممكن اقول له light intensity، ممكن اقول له humidity، ممكن اقول له temperature، number of leaves او surface area of the leaves، size of the leaves. كل دي حاجات هتأثر على transpiration، يبقى لازم تبقى the same in both experiments. Petroleum jelly is greasy and waterproof. Suggest the purpose of the petroleum jelly on the apparatus shown in figure 2.1. طيب بصوا بقى هنا حاطط لي layer of petroleum jelly، قافل بيها الجزء ده، قافل بالبتروليوم جيلي الجزء ده، وبيقول لي ان البتروليوم جيلي ده جريزي، حاجه زي الفازلين كده، بتبقى ووتر بروف، ما بتخليش الميه تعدي. طب ليه انا هحطها هنا بالذات؟ هقول له ايه؟ to prevent الووتر ليكج. انا مش عايزه الميه دي تطلع بره، ما هي الميه لو طلعت بره هتتحرك من هنا وهيبقى مش بسبب الترانسبيريشن، فكده it's not accurate. يبقى انا حطيت البتروليوم جيلي ليه؟ to prevent water leakage. Okay. The students results are shown. اللي في still air ده كان الريت of water loss، اللي في moving air ده كان الريت of water loss. طيب هعرف ازاي البوكس دي بكام؟ زي ما اتفقنا اشوف الفرق ما بين ده وده. الفرق ما بين 0.5 و 1 هتطلع 0.5. اديفايد 0.5 دي ب5 بوكسز، يبقى كل بوكس ب 0.1. اوكي، يبقى انا لو عايز اعرف دي ايه هبقى 0.5 0.6 0.7 0.8، دي 0.8. هنا 2.1 0.2 0.3 0.4، يبقى دي 2.4. Calculate the rate of water loss is greater in moving air than in still air. Use figure 2.2 to calculate how many times greater. اللي في الموفينج اير is more than the still air. طيب ده عايز ايه؟ يعني عايز يعرف الموفينج اير اكتر من الستيل اير كم مره؟ كم مره الموفينج اكتر منه بكم مره؟ هنا كانها ريشيو. ازاي هعرف؟ هعمل ديفيجن عادي جدا، هعمل 2.4 divided 0.8 عشان اعرف ده اكتر من ده بكام مره. طيب جيت اعمل 2.4 divided 0.8 هتطلع لي كام؟ هتطلع لي 3. ده ال nearest whole number، مفيش decimal points. ماشي؟ طيب احنا بس في رقم هنا حسبناه غلط، معلش عدينا غلط. هنا 2 2.1 2.2 2.3، هي 2.3. لو جينا عملنا 2.3 divided 0.8 طلعت لي 2.875. طيب 2.875 لو عملتها to the nearest whole number هيبقى هنا ايه؟ 3. Another student thinks that the apparatus in figure 2.1 does not measure water loss from the leaves. Suggest why this student is correct.
بيقول لي ان الجهاز ده مش بيميجر الووتر لوس. فعلا هو مش بيميجر الووتر لوس. هو الحركه اللي بتتحركها الميه دي بتتحركها بسبب ايه؟ بسبب الووتر uptake. الووتر uptake by the stem not the loss. يبقى هو بيقول لي ان ال student thinks ان it does not measure the water loss. Why is the student correct? Because the apparatus measures the water uptake not the loss. Measures water uptake not loss. اوكي. بعد كده قال لي figure 2.3 shows some laboratory apparatus. Petroleum jelly is greasy and waterproof. Describe with the aid of a label diagram how you could set up the apparatus shown to find whether the upper or the lower surface of the leaves loses more water by evaporation. هعمل ايه بقى؟ label diagram. هنرسم رسمة عبيطة قوي. هنرسم الكلامب وعلق فيه string، اقول له ده string اهو، وهنا انا مطلعه لاين وكاتباله ان الليف lower surface of leaf، نزود عليها of leaf covered by petroleum jelly. ده الكلامب وده string اللي ماسكه الايه؟ الليف. هنا نفس الحكايه، مش لازم بقى عن الليبل تاني، او يعني اهو كلامب وده string ودي الليف upper surface of the leaf covered by petroleum jelly. مرة غطيت lower surface ومرة غطيت upper surface. ده الاكسبيرمنت اللي انا هعمله. طب ايه الستبس اللي انا هكتبها له بقى؟ نفس ال7 steps بتاعتنا اللي احنا متفقين عليها بتاعة design and experiment. اول حاجة الريبليكا. يعني ايه ريبليكا؟ هقول له مثلا use 2 leaves اوكي. بعدين ايه الفاكتور اللي انا هغيره؟ ايه الفاكتور اللي changed؟ cover lower surface of one leaf with petroleum jelly and cover the upper surface of the second leaf with the jelly. اوكي. طيب يبقى ده اللي انا غيرته. ايه السيم سيم؟ اتاكد بقى ان انا عندي طبعا same type of leaf. اي حاجه بتاثر على الترانسبيريشن تانية تبقى the same type of leaf. عندي same temperature. same wind. كل حاجه بتاثر تاني على الترانسبيريشن تبقى the same. وبعد كده ايه اللي انا هقيسه بقى؟ ايه الفاكتور اللي measured؟ اولا هقول له انا هوزن الليف، مش هو مديني بالانس اهو فوق، يبقى انا هوزن الليف weigh the leaf. the leaves الاتنين بقى at the start of the experiment الاول، هوزنهم at the start of the experiment، وبعد كده leave them for a period of time set period of time، اسيبهم 10 دقايق نص ساعة. اوكي. leave them for a set period of time، وبعد كده هرجع اقيس الماس at the end. weigh the leaves at the end of experiment. طبعا اللي هتلوز ميه اكتر هي
اللي هيبقى اللي هتلوز ميه، اللي عملت ترانسبيريشن اكتر هتلوز ميه اكتر، فوزنها هيبقى اخف. اوكي. طيب في الاخر بقول له، في اخر اي اكسبيرمنت بقول safety precaution وامبروفمنت وريبيت. ايه الامبروفمنت اللي انا اعملها؟ ان انا بدل ما اعلق ليف واحده كفر اللور سيرفيس بتاع ليف واحده، لا استخدم كذا ليف. يبقى ممكن اقول له use more leaves more number of leaves on each clamp. طيب وفي الاخر هقول له repeat the experiment and take an average of the numbers. ده كده ديزاين الاكسبيرمنت اللي هو كان عايزه. question H بقى section of a stem under the light microscope. جايب لي section of a stem اهو، وراسم لي مربع هنا، وبعد كده قال لي draw make a large drawing of the section contained in the square to show the different structures and layers. Do not draw any individual cells. انا مش عايزه اشوف اي cells. طيب هنا باخد بالي من ايه بقى؟ اولا هو عايز الرسمه اللي جوه المربع دي. اللي جوه المربع في كور وسيلز كتير قوي، انا السيلز دي مش هرسمها خالص، انا برسم لاير. يعني هرسم هنا لاير رفيعه، اللاير الرفيعه اللي بره دي، وبعد كده في لاير انا شايفاها اهي، دي اللاير اللي بعدها، وبعدين في لاير هنا اهي بس، وبقيه التراينجل هيبقى زي ما هو. اوكي. يبقى لما اجي ارسم ده هيبقى منظر الرسمه، مفيش اي ديتيلز اوف ذا سيلز. هو تراينجل اللي جوه، طبعا انا برسم على الكمبيوتر، المفروض ان اللاينز تبقى كونتينيوس، مفيش اي زجزاج بايدك، اللاين يبقى خط مستقيم كده، مفيش اي ويفي ولا اي زجزاج، ولا مثلا ارسم الخط وبعد كده اكمله، الحته دي ما ينفعش تبقى موجوده. هو لاين واحد كونتينيوس وسموث. طيب يبقى انا هرسم التراينجل اللي هو كان جوه المربع اهو، ده التراينجل اللي جوه المربع، وبعد كده هرسم اللاير اللي فوق الرفيعه خالص، عندي لاير فوق رفيعه اهي، وفي لاير تحتيها ولاير تحتيها. فين؟ نرجع نبص في الرسمه تاني، ادي لاير تحت الرفيعه ولاير كمان، ودي اتخن من دي، لازم اخد الريشيو ان كونسيدريشن. بس كده، مفيش اي ايه، اهي دي اتخن من دي. no cells، ده بس اللي انا محتاجاه. طيب السؤال اللي بعده قال لي the diameter of the stem is shown by the line AB. هاجي عند الستم اللي هو حطها لي واقيس لاين AB، اشوفه هيطلع لي كام بالمسطره. طلع لي كام لاين AB؟ نقيسه بالمسطره، اشوف هو طالب يونت معينه، طالبها مليمتر، يبقى انا هقيس بالمليمترز، هيطلع لي تقريبا 10.8 سنتيمتر، احولها لمليمترز تايمز 10 هتبقى 108 مليمتر. بعد ما قال لي قيسي بيقول لي ان الاكتشوال diameter is 7.5 مليمتر، ده الحقيقي بقى. طيب الماجنيفيكيشن is calculated using the following equation. ادي الماجنيفيكيشن بنحسبها ازاي؟ length of AB اللي انا قسته over الاكتشوال diameter، اللي انا قسته قلنا 108 over الاكتشوال diameter اللي هو قال لي 7.5 مليمتر. طيب هاجي احسب على الكالكوليتر اشوفها هتطلع لي كام. 108 divided 7.5 طلعت لي 14.4. ينفع احط الماجنيفيكيشن كده؟ لا. ليه؟ عشان قال لي to the nearest whole number، يبقى هتبقى طبعا لو عملت round up to the nearest whole number هتبقى 14. الماجنيفيكيشن ملهاش يونت، ممكن اكتب times 14
وممكن من غير التايمز. كده احنا خلصنا June 16 variant 6.2. Thank you for your attention.